السلام عليكم. من مركز جراحات الشخير ومعانا اسماعيل 30 سنة مقيم في ألمانيا، وطبعا الجنسية أخونا سوداني طبعا، وعملنا له عملية شخير في الأنف والحلق وبنشيل له الإيه؟ الدعامات. خايف شوية يا اسماعيل؟ لا مفيش خوف. مفيش خوف. تعالى شلنا الدعامة خلاص الحمد لله. كيف حالك؟ تمام الحمد لله. قول لي بقى اخبارك ايه دلوقتي؟ النفس عامل ايه؟ النفس بقت احسن. احسن بكتير. بكتير؟ نعم الحمد لله. انت يعني ايه المشكلة بتاعتك اللي جيت تعمل ليها العملية؟ المشكلة بتاعتي يعني في حياتي الطبيعية كان ما مرتاح يعني. يعني مثلا بعمل لي تغيير جو طوالي. بعمل لي طبعا نزلة على طول. وكان ما مرتاح حتى في النفس ذاته، كان ما مرتاح يعني. عموما بقى عموما كان ما مرتاح. مش مرتاح ولا بالنهار ولا بالليل؟ لا مرات بكون كويس، لكن مرات بكون في عناي في هواء مثلا. بعمل لي نزلة على طول طوالي. على طول طوالي. دلوقتي اخبارك ايه بعد ما شلنا؟ دلوقتي يعني بقيت احسن الحمد لله. كم في المية؟ يعني خد نفس كده وقول لي اخبارك ايه قبل وبعد، قبل العمليه وبعد العمليه، نفسين ثلاثه. قبل العمليه ممكن انا اقول لك 10%، حاسس بقيت 100% الحمد لله. دلوقتي 100% الحمد لله. بتجاملني شويه؟ لا مش مجامله. حسيتني يعني الحمد لله. الحمد لله. ايه تاني اتحسن فيك؟ ايه تاني اتحسن فيك؟ احنا عاملين العمليه من 10 ايام. نعم الشيء اللي اتحسن بعد العمليه في نص حسيت ببلغم، وحسيت برضه بانسداد، يعني مثلا كان ما بتلفسي كان كويس. وحسي حاليا بعد ما شلت الدوامه الحمد لله يعني. ما عملتش العمليه في المانيا ليه؟ ما عملتش العمليه في المانيا ليه؟ في المانيا هناك. ايوه وليك تامين. نعم في مقيم هناك في المانيا، مفترض اعمل العمليه في المانيا، لكن في المانيا ما حسيت بنفس الاعلام الحين. هون حسيت باعلام. في المانيا ما حسيت بنفس الاعلام. لو كان حسيت بنفس الاعلام لكن كنت رحت وكشفت وعملت. كشفت كان سويت العمليه. تمام. نعم تمام. ورجع امتى؟ بعد 15 ايام. رجع بعد 15 يوم. نعم. ايه تاني اتحسن فيك؟ كان في ريحه وحشه في بقك؟ كان في برضه كان برضه بعمل لي عندك لوس برضه شلناها، دي كانت كلها صديد. ايوه كان صديد برضه، كان لوس. بس كان برضه كان عامل لي مشكله. بعد العمليه كان في ريحه؟ لا دلوقتي فعلا كله تمام. مين اللي قال لك ان مفيش ريحه بعد العمليه؟ مين اللي قال لك ان مفيش ريحه؟ انا حاسس. في حد قاعد معاك بايت معاك يعني واخد باله وقال لك ان الريحه بقت احسن او قلت؟ لا او انتهت؟ انا حسيت بنفسي. انت حاسس بنفسك؟ انا حاسس بنفسي. ان الريحه كنت بتشمها قبل العمليه؟ ايوه. وبعد ما اتعملت العمليه ما بقاش في ريحه؟ ما فيش اي ريحه. ودلوقتي بعد ما النفس دخل والدنيا ما في اي حاجه، حاسس الحمد لله. فعلا؟ حاسس احسن. والله السودانيين دول ناس حلوين قوي وطيبين قوي، وبالذات اللي قاعدين في المانيا برضه. تسلم كتير يا دكتور. الحمد لله على سلامتك يا اسماعيل. انا مبسوط جدا ان انت يعني هترجع ان شاء الله احسن ومناخيرك احسن وابتسامتك الحلوه دي. تسلم. نورتنا يا حبيبي. والله يا جماعه هذا فضل من ربنا علينا في كل عيانينا. الحمد لله. يعني احنا بننتقل عيانين الحقيقه، بننتقل عيانين اللي هم يعني زي اسماعيل، مش هقول اكتر من كده يعني. تسلم عليك. وزي ما بنقول دايما الحمد لله على سلامتك يا اسماعيل، وترجع مره تاني بلدك والمكان اللي انت مقيم فيه احسن واحسن ان شاء الله. ان شاء الله يا دكتور. وزي ما بنقول دايما هذا فضل من ربنا علينا وعلى مكاننا، واذا كان هناك فضل فهو من الله. وزي ما دايما نقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم. تسلم.